الحمد لله ثم الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستهديه ونسترشده، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا شبيه ولا مثيل له، لا شكل ولا هيئة ولا صورة له، لا أعضاء ولا جوارح له. خلق العالم فلا يشبه العالم، ولا يحل فيه ولا يحتاج إليه. مهما تصورت بذلك فالله لا يشبه ذلك، مهما تصورت بذلك فصفات الله لا تشبه ذلك. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبد الله ورسوله ونبيه وصفيه وخليله. الصلاة والسلام عليك سيدي يا محمد، أنت طب القلوب ودواؤها، ونور الأبصار وضياؤها، وعافية الأبدان وشفاؤها. الصلاة والسلام عليك وعلى كل نبي أرسله الله. عباد الله، أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله العلي العظيم القائل في محكم كتابه: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله يجعلنا منهم آمين. أحبابها، نحن يا أحباب في شهر المحرم، والذي سمي بالمحرم لحرمة القتال فيه لا لحرمة الزواج فيه. وهذا الشهر حدث فيه عبر التاريخ أمور عظيمة كتوبة آدم عليه السلام فيما روي عنه صلى الله عليه وسلم، ونجاة نبي الله إبراهيم الخليل صلى الله عليه وسلم، فكانت النار عليه بردا وسلاما. وفي مثل هذا اليوم العاشر من المحرم في هذا الشهر المبارك حصل أن نجى الله تعالى نبيه نوحا عليه السلام والذين آمنوا معه وكانوا في السفينة، وأغرق الكافرين. وفي العاشر من المحرم تاب الله على قوم يونس عليه السلام، وهو من أنبياء بني إسرائيل الذين دعوا للإسلام كسائر الأنبياء. ونجى الله نبيه يونس من بطن الحوت كما يروى أيضا في العاشر من المحرم. ونجى الله تعالى موسى عليه السلام من الغرق والمسلمين الذين كانوا معه، وأغرق فرعون. وهذا أيضا يروى أنه حدث في العاشر من المحرم. وفي العاشر من المحرم عاشوراء حصل أن رد الله تعالى يوسف صلى الله عليه وسلم نبي الله لأبيه يعقوب نبي الله. رد الله يوسف إلى أبيه في العاشر من المحرم. وتزوج نبي الله سليمان عليه السلام ببلقيس ملكة سبع بعد أن آمنت ودخلت في الإسلام حين رأت ما رأت
من ملك سليمان ومعجزاته عليه السلام. وهذا أيضا يروى أنه حصل في العاشر من المحرم. وكذلك شفي نبي الله أيوب الذي لم يخرج منه الدود ولم يمرض مرضا منفرا، كان شفاؤه عليه السلام فيما يروي العلماء في العاشر من المحرم في عاشوراء. ويروى أيضا أن ولادة نبي الله عيسى بن مريم صلى الله عليه وسلم كانت أيضا في عاشوراء في العاشر من المحرم. وضعته السيدة مريم العذراء الطاهرة الشريفة في هذا اليوم المبارك، وهي ولدته من غير أب. هذا عجيب. ولكن الأعجب أن الله خلق آدم من غير أب ومن غير أم، وحواء خلقها الله من غير أب ومن غير أم. لكن يا أحباب، هذا اليوم مع سنية صيامه يستحق لنا أن نصوم هذا اليوم المبارك كما جاء عن نبينا الكريم صلى الله عليه وسلم بأنه صامه وأمر بصيامه. وكذلك يروى أن من وسع على عياله في مثل هذا اليوم وسع الله عليه في سنته هذه. لذلك هذا لو كان الحديث مختلفا في ثبوته إلا أنه في الفضائل فيجوز العمل فيه. ولكن يا أحباب، في عاشوراء أصيبت الأمة المحمدية ببلاء عظيم، بمصيبة كبيرة، بفتنة داخلية حصلت فيها الدروس، فيها كيف ثبت الأبطال وكيف كان هناك الخونة، فيها كيف كان الظلام وكيف تصرف المظلومون، فيها أن أحباب الله الدنيا ليست لهم، وإنما الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. نعم يا أحبابي، هذه الأيام تذكرنا بما حل بالإمام الحسين عليه السلام رضي الله عنه وأرضاه. الحسين الذي كان جده وهو يكون على المنبر ينزل ويحمله إذا دخل، ثم يصعد المنبر ويكمل الخطبة. الحسين الذي كان يحمله الرسول على كتفيه، الحسين الذي كان الرسول يقبله من شفتيه، الحسين الذي قال الرسول فيه عنه وعن أخيه الحسن قال: سيدا شباب أهل الجنة. الحسين الذي قال فيه الرسول صلى الله عليه وسلم: من أحبه فقد أحبني، ومن أبغضه فقد أبغضني، ومن أبغضني فقد أبغض الله. معناه معصية كراهية الحسين حرام كبيرة، ليست ككراهية النبي، لكن هذا ذنب كبير. أما من يكره النبي هذا فيه خروج من الملة والعياذ بالله. لكن النبي يبين أن حب الحسين فرض واجب. لذلك يا أحباب أخبر النبي بأن الحسين سيستشهد قبل عشرات السنين من قتله. ملك استأذن الله أن يزور نبينا ويقال إنه ميكائيل، فلما نزل لزيارة النبي عليه السلام غافل الحسين أم سلمة أم المؤمنين، كان الرسول عندها في البيت،
فدخل عليه وعلى ميكائيل فضمه النبي إليه فقال له الملك أتحبه؟ كان صغيرا. قال نعم. قال ولكن أمتك تقتله. الله أكبر. وقتل بعد عشرات من السنين. وجلب هذا الملك من تراب الأرض التي سيقتل فيها الحسين في كربلاء. قتل هذا الولي الصالح وليس نبيا، هو ولي من أولياء هذه الأمة، هو ابن بنت رسول الله. هؤلاء الظلمة الذين قتلوه ألا يعلمون من أمه؟ أمه فاطمة، فاطمة الزهراء، السيدة فاطمة خير نساء هذه الأمة وأفضل نساء العالمين بعد السيدة مريم. فاطمة على أرض المحشر ينادي ملك، كل الناس يسمعون من أيام آدم إلى آخر إنسان في الدنيا: غضوا أبصاركم لتمر فاطمة بنت محمد صلى الله عليه وسلم فلا يراها إلا من كان من رحمها، يعني منسوبا إليها. والنساء نعم قتلوا الحسين وهو كان عطشا، قطعوا رأسه الشريف وأخذوا الرأس إلى الشام، ثم نقل ودفن في القاهرة في مصر. الحسين جسده في كربلاء، والذين ماتوا معه وقتلوا واستشهدوا دفنوا بجواره وهم نحو 70. أخذوا النساء سبايا. هؤلاء النسوة والأولاد والكبار هم أقرباء سيد العالمين، هم أولاده وأولاد أولاده وأحفاده. يا ويلهم من الله، ماذا سيقولون لمحمد يوم القيامة؟ قتلة حفيده ماذا سيقولون له يوم القيامة؟ ماذا سيجيبون؟ الله يعفو عنا بجاه النبي الأعظم. فاعتبروا يا أحباب، الإمام الحسين خرج بقضية بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، ظلموه والظلم ظلمات يوم القيامة. والله يقول في الحديث القدسي للمظلوم لأنصرنك ولو بعد حين. هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله ثم الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن والاه. عباد الله، أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله العلي العظيم. يا أحباب، ليس التغني بحب الصالحين هو الذي يجعلك مرضيا عند الله. ليس التغني أنك تحب هذا الولي أو هذا الإنسان هو الذي يعظمك عند الله، وإنما الذي يرفعك ويعظمك يجعلك عظيما هو اتباعك لشرع الله. لذلك يا أحباب، حب الحسين باتباعه، واتباعه أن نكون على عقيدته وعقيدة أبيه وجده وعقيدة ذريته كزين العابدين ابنه. نعم، علي الأصغر علي بن الحسين بن علي كان يقول في الله معظما: سبحانك تنزلت يا الله، لا يحويك مكان. فانظروا إلى العارفين بالله، كانوا يعتقدون أن الله تعالى ليس جسما ولا يحل في الأماكن. هذه عقيدة الرسل، هذه عقيدة الأنبياء، هذه عقيدة الملائكة،
هذه عقيدة الصحابة، هذه عقيدة آل بيت رسول الله، ثبتني الله وإياكم عليها حتى الممات. اللهم يا الله يا الله، إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض يا أرحم الراحمين. اللهم أمدنا بأمداد سيدنا محمد رسول الله وبأمداد السيدة فاطمة وجد الحسين رضي الله عنهما، وأمدنا بأمداد الأنبياء والأولياء والصالحين. اللهم ارزقنا شفاعة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم وزيارته ومجاورته مع حسن الحال. اجعل تربتنا البقيع أولياء شهداء بجاه النبي الشفيع صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل خاتمتنا على كمال الإيمان، اجعل آخر كلامنا أحسن الكلام لا إله إلا الله محمد رسول الله. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله وأقم الصلاة.